بونسوار، السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ هانيين. رجعت معكم في واحد الفيديو جديد. بغيت نقدم لكم شويه لي زانفورماسيون على الكتالوج ديال جونفي 2021 ديال اوريفلام. اذا غادي نحاول انني نشرح لكم العروض الجديده اللي كاينه في هذا لو موا. المهم انا قدمت لكم بكري شويه باش يلاه تجمعوا لي كوموند ديالكم ولا تشوفوا لي برودوي على راحتكم. المهم نتوما البنات تشوفوا الكتالوج. هادي لا كوفرتور. اول عرض نبداو بسم الله هو هذا ديال البارفان ديال الرجال اللي سميتها سول، خارجه ب 119 درهم. العرض الثاني كاين هذا البارفان ديال لي فام انيغما، دايره 139 درهم. ولكن كاين شرط انه باش تاخدي هذا العرض هذا خاصك ديري واحد الكوموند ديال 200 درهم. الا درتي تاني دائما هاد 200 درهم في لا كوموند كتاخدي واحد الكريم ديال النهار ومقاوم لليل. ها هو كريم ديال النهار ومقاوم لعلامات التقدم في السن، وتيعطي واحد الاضاءه للبشره وتقلل من التجاعيد. الثمن ديالو داير 155 درهم هذا الشهر. هانتوما البنات خارج عاوتاني هذا العرض هذا 79 درهم. ها هو فيه ماسكارا دوبل دوان، هي هادي دوبل افكت، وخارج ستيلو ايلاينر ديال دوان حتى هو ريزيستون الو يعني مقاوم للماء. وكاين الفاغا بوبيير ديال دوان كالر. هانتوما البنات شفتوا العرض حتى هو زوين. دونك هنايا قايلين لنا يمكن لك تحصلي على جوج منتجات جداد من الاختيار ديالك. 79 درهم. العرض اللي خارج ايضا هي هاد الماسكارا ديال دوان 75 درهم. تقدري تاخدي جوج ب 79. من بين العروض ايضا اللي خارجه للعوينات باش نضحككم شي شويه، قلم الايلاينر المقاوم للماء 69 درهم. ها هو ديال دوان. هذا تيقول بانه مناسب حتى للعيالات اللي تيديروا العدسات ولا لي لونتي، تيبقى مده طويله 24 ساعه يعني الماكسيموم في لا جورني. خارجين ايضا هاد ظلال الجفون ديال دوان كالر 59 درهم. هما فيهم السوفت نيود، الكول ساند، لافا مود، البرونز، البلاك والبلو. من بين العروض ايضا اللي خارجه عرض افتتاحي هذا الهايلايتر، الثمن ديالو هو 99 درهم باش غيبقى في هذا لو موا. حتى هو راه فيه درجات مختلفه. المهم البنات اللي تيديروا هذا لو ماكياج هذا راه عارفين دو كوا ساجيتيل. خارج هذا الكريم الاساس دوان 89 درهم، ومجموعه ديال هذوك لي زيبونج دايره 29 درهم. هما لي زيبونج هادو. من بين العروض الزوينه ايضا خارج هاد لي لونيت فنيونين ب 129 درهم. انا راه عندي نيت شي وحدين. هذا عرض افتتاحي هاد لا كولور، ولكن انا عندي لو كادر فيه دوطخ كولور حتى هما زوينين وانيقين. هانتوما شوفوا اللبسه ديالهم كيفاش كتجي. صراحه هاد العروض هذه زوينه. هانتوما البنات خارج هاد العرض هذا. الا شريتي اي احمر شفاه ولا عكر كتحصلي على البسم غراتوي هادو. هما لي دوغري اللي خارجين كاملين. احمر شفاه داير 59 درهم، و اوكا او بغيتي تاخدي البلسم بوحدو بلا العكر راه داير حتى هو 59 درهم. دونك بين العروض ديال لي بارفان هانتوما خارج البارفان ديال بوسيس واعر صراحه زوين كلشي تيشكر. كاين شي واحد اللي جرب هاد بوسيس وقال راه خايبه،
سوا ديال العيالات سوا ديال الرجال. الوغ هادي ديال الرجال دايره 299 ومعاها بوسيسمان داك الترونسبيرون ولا ديودورون غراتوي، ولا بغيتي تاخديه بوحديتو دي 109. الوغ نرجعوا للعرض اللي ممكن تعطى كادو. وهذا بوسيس معها ديودورون ومعها لولي الحليب ولا كريم الجسم، دايرين 349 درهم. هانتوما البنات انا ندوز لكم العرض بشويه باش تستافدوا من جميع لي زانفورماسيون اللي بغيتو. المهم هاد البوسيس كاينه عندي زوينه حتى هي بزاف، هي ولا الديودورون ديالها. هاد العرض حتى 45 درهم. هانتوما اش فيه لو شامبوان وفيه لابري شامبوان، يعني ملي تديري شامبوان وديميلور الا بغينا نقولوا 45 درهم اي واحد فيهم اللي بغيتي. هما هذا بزاف هاد الشامبوان تيستعملوه البنات اللي تيديروا لو فولاغ ولا تيديروا الحجاب. دونك هنايا تيعاود يزيد يقوي لهم فروه الشعر وما تيبقاش داك الشعر تيهرب من القدام، حيت بكثر استعمال لو فولاغ بزاف البنات تيعانيو من هذا المشكل هذا. دونك هذا تينصحوا به بزاف لانه تيقوي الشعر وتيخليش الزغبه طيح. كاين هذا البارفان زويون ديال اكلافام مع الحليب ديالو. هانتوما البنات 169 درهم، ولا كريم بوحديتها ب 65. دونك هادو العروض زوينه ممكن تعطى دي كادو لان اصلا دابا لو ديبي ديال لاني. رجعت ثاني هاد لو بارفان اللي كانت معنا في هاد الشهر نيت ديال ديسمبر، وهي ثاني هنايا جات في شهر واحد 175 درهم، اللي الشكل ديالها مثير جدا حتى بالنسبه للكادو هكا زوين وانيق بزاف. الشكل ديال القاروره ولا القريعه ديالها على شكل ورده شي حاجه زوينه. وكاين هاد جويس تاهي رجعت معنا 99 درهم. هانتوما فيها الغوز، فيها هذيك الفيرت، وكاينه البلو، كلهم زوينين توركواز. هذه انا مجرباها زوينه، ثقيله شويه، المهم ريحتها زوينه، ميمكنش تدوزي واحد شي حد تيشمها ما يقولش لك زوين هذا البارفان. خرج هذا العرض ايضا في لي بارفان اللي هما على بورتي اللي ما غاليينش. هذا صوت نابتين، هذه دغيا كتمشي من الستوك. صراحه عمرني ما دركتها، ديما فاش ندير لا كوموند ديالي تلقى روبتور دو ستوك، صافي دير راه تيبغيوها الناس بزاف. هاد فول مون حتى هي 99 درهم. كاينه ايضا ديفين، ها هي خارجه ب 189 درهم هذا الشهر بالكريم ديالها 69 ومزيل العرق 35. المهم هما لي كادو زوينين اللي تيتعطاو تيتومبالاو تيجيو انيقين. هاد عنبر اليكسير خرج هاد الشهر ب 169 درهم. هادي رائعه وفنه، خديتها ليا وعطيتها كادو ايضا لواحد العروسه بالصحه والراحه. راه زوينه هذه، راه بارفان لي بارفان الواعرين ميمكنش نقول لكم اللي ديجا اصلا الثمن ديالهم راه هضر عليهم، راه هنايا غير اون برومو نورمالمون هي راه تدير 300 درهم كيلك. خارجه انفينيتا حاليا انا تنستعملها دابا، راه قربت سالا الصراحه زوينه حتى هي ونقيقيه 209 دراهم في هذا الشهر هذا. خارجه هاد البارفان هذه حتى هي ب 299. وكاينه دايرتو شين ها هي 179. هانتوما البنات تبرعوا ليا مع راساتكم بلي بارفان. الرجال حتى هما داروا لهم هذا البارفان هذا، فوالا لو بونير 169 درهم حتى هي اون بروموسيون. وخارجه لهم هاد كلاسي، قال لكم الا خديتو جوج هذا عرض حتى هو زوين بزاف 230 درهم. ايوا اختي اللي بغات تبرع الماريتو ديالها ولا الحباب ديال العائله، هانتي لاله 230 درهم همزه جوج، وحده راه دايره 115. هذا عرض افتتاحي حيتاش هاد الخضره هادي ولا هاد لا كولور هادي مازال صراحه مازال ما خرجش، يلا غادي يكون اول عرض. اللي كانت هي الزرقاء، هذيك هي راه مشكوره وزوينه وديجا كانت قديمه بزاف، اوريفلام تيستعملوها
الرجال. هاد اكلا اون سبور هادي راه مجربه، ريحتها زوينه، 169. بكثر ما هي زوينه ولاو العيالات حتى هما تيديروها. سينياتور والسول خارجين لهم الديودورون ديالهم 35 درهم. اللي بغيتي تختاريها. كاين اكلا توجور 159 درهم، هذه حتى هي ديال الرجال. هانتوما من بين العروض ايضا اللي خارجين ديال الرجال مستر جورداني 249 درهم. هانتوما البنات تنحاول نمشي لكم بشويه باش تشوفوا على خاطركم، باش ما نكثرش عليكم دوك الاجزاء وبقى يقطع ليا لا فيديو. قلت فوميو انني نجمع لكم كل شيء في فيديو وحده الا سهل الله. دونك كاين هاد لوجيل ب 35 درهم ديال الرجال. رجعنا للعوينات، خارجين هاد الاقلام هذا راه مجرب، انا تنستعملو ديال الحجبان، واعر الصراحه والله ما تندموا عليه. انا حلفت لكم بالله ونكرر، هذا الثاني دابا اللي خدمت به. داير 35 درهم، لا باردون داير 29 درهم في هذا الشهر. ايوا راه خارج بروموسيون. وكاين هذيك المبرات ولا المنجار باش تنجرو القلم غير 22. وخارجين اقلام واحد اخرين 35 ديو، يعني فيهم جوج ديال الجوايه. هانتوما كما تشوفوا لو كاتالوج. رجعت ثاني معنا هاد الماسكارا بيغلاش، ها هي 49 درهم. وهذه خارجه ديال الحجبان، راه كانت معنا هاد الشهر وهي خرجت عاوتاني. اللي جربتها وبغات تعاود هي ثاني خارجه في الكاتالوج ب 49 درهم. كاين هاد لا كريم 55 درهم. وكاين هاد لا بودر. فوالا هانتوما شفتوا العروض اللي خارجين. هاديك لا كريم اللي بحال وريت لكم خارج واحد اخر في دوغري واحد اخر، غير هذيك بليتو كريم، وهذه فونديشن يعني فون دو طون تا هو خارج ب 49 درهم. الصراحه هذا عرض افتتاحي دونك ما عرفتش انا كيفاش راه داير باش نقول لكم عليه واش زوين ولا لا. خارج هاد العروض هادو بالنسبه للبنات اللي ما عندهمش لي بانسو باش يخدموا الفون دو طون ولا بودر. هذا هانتوما ها هي خارجه اون برومو. هما كاينين لي بانسو ديال الفون دو طون ديال لا بودر ديال كلشي اللي بغات شي حاجه راه موجوده. خارجه هاد الماسكارا زوينه هادي ها هي. هاد الشهر هذا ديال 12 راه كانت اون بروموسيون واعره 29 درهم. ودابا نتوما شوفوا شهر واحد خارجه ب 65 درهم. هاد الماسكارا 69 درهم. خارج هاد الملقط ديال الحجبان هي 15 درهم. وخارجه هاد الماسكارا الثانيه ديال الحواجب اللي كترسي الحجبان بالماسكارا، ها هي خاصه بالحجبان 69 درهم. خارج هاد العرض هذا حتى هو زوين، بلسم ب 55 درهم. وكاين هاد الكريم 79. خارجه من بين لي زاكسيسوار هاد المرآة كما تشوفوا راها جديده في اوريفلام دايره 39 درهم. وهاد الكوريكتور 59 درهم. كاين هاد العرض ايضا ديال الاي لاينر، سمحوا لي. كاين البنات اللي تعجبهم هذا الشكل هذا، هو 45 درهم. فيه دي كولور، فيه الكحول، فيه الكري، فيه الاسبريسو. كاين ايضا هذا الهايلايتر هكذا على شكل العكار 129. وخارج هذا احمر الشفاه جورداني. هذا الصراحه ما تينزلش في الثمن دائما، بسم الله ما شاء الله طلع في الثمن. خارج هذا الكريم اساس ديال جورداني، سي نورمال لان جورداني جولد راه معروفه نمبر 1. هانتوما البنات خارج الماسكارا ديال جورداني جولد 89 درهم. هانتوما قال لك بان تتعزز الحجم 10 المرات وناعمه الاستعمال ديالها. كاينه واحده اخرى لتكبير الرموش، ها هي 99 درهم.
تاهي نفس لا مارك جورداني. خارجه هاد لابودغ جديده 149 درهم. وكاين هاد الكريم ديال الاساس اللي تيقول بانه غني بالسيروم ومقاوم لعلامه التقدم 139 درهم. هانتوما البنات ندوزو للعروض مباشره. لي بودغ هانتوما هما ديال الجفون خارجين بكثره ولا الفابوبيا 45 درهم. خارج هاد الكتيكيت هذا ب25 درهم. هذا راه متعدد الاستعمالات ومصدر ديال الفيتامينات، يعني تيرطب جميع الاماكن اللي استعملتيها فيهم، الفم، الشفاه، اي بلاصه عندك فيها شي قشيرات ولا شي حاجه. سورتو دابا حنا في فصل الشتاء والبرد تنبغيو هاد الاشياء هادي. خارج هاد العرض ديال اللوشن البادي لوشن مع الشاور 69 درهم الواحد هنايا، باسكو البرومو كانت في هاد الشهر اللي فات. دونك باردون جيل الاستحمام 39 والبادي لوشن 69 درهم. تا هو راه تقريبا باقي اون بروموسيون. خارج هاد كريم الوجه 115 درهم. خارجه هاد المجموعه هادي زوينه، هاد المجموعه ديال لابو سيش البشره الناشفه ولا الجافه. هانتوما البنات تاخدي دو برودوي تيعطيوك الاخر غراتويتمون. هذاك اللي غراتوي الا خديتيه بوحديتو داير 69 درهم، وإلا خديتي دو برودوي من نفس لاغام كيعطيوه ليك غراتويتمون. لي زوط برودوي دايرين 72 درهم والقناع 65. خارجه هاد لاغام حتى هي زوينه بزاف بالعسل. نتوما البنات فيها كريم ديال اليدين واقي اليدين، فيها زيت اللوز حتى هي وشمع النحل 35 درهم. كاين بلسم الشفاه 45 درهم، وكاين كريم مغذي 55 درهم مغذي للبشره. وخارج هذا العرض الغزيول هذا صراحه هو تيبان بانه شي حاجه زوينه. قناع مزيل الخلايا الميته، هذا راه حنا محتاجين به، تيعاوننا سورتو دابا البرد ودوك لي ماسك ما فينا ما خلط ولا ما كنشريو هكا الحاجه هي زوينه. 35 درهم فوالا، وعرض افتتاحي. دونك كاينه هذه المجموعه ديال البشره العاديه ولا الميكس الا بغينا نقولوا، حتى هي عاطين فيها عرض زوين. كتاخدي هذاك لاغام كامله من الاحسن. فيها كريم الوجه ب 49، قناع مزيل الخلايا 35، وكريم منظف 39، ومنشط للوجه ولا التونيك 39 درهم. وكاين لو جيل ديال منطقه العينين 62 درهم. دونك قالك الا خديتي كريم ديال الوجه مع القناع او الكريم المنظف ولا المنشط كيعطيوك هذا ديال منطقه العينين غراتويتمون، يعني تذبحي 62 درهم غراتويت تاخدي بها شي برودوي اخر. خارج هذا العرض الزوين هذا ديال الاوبتيمالز جوج ديال لي زونيتي ب 159 درهم. هذا البنات الصراحه ما تفلتوش لان تيعودوا عليه زوين. البقع الداكنه في اي منطقه في الجسم، هذا سبيسيالمون. هذا ان شاء الله حتى انا غندير لا كوموند على وديتو صراحه، حيتاش فلت ليا في شهر 11 ما خديتوش ما استفدتش منه. دابا ان شاء الله غادي نحاول ناخذه. هانتوما البنات خارج هاد لي برودوي ديال منطقه العينين لا مارك ديال اوبتيمالز خارجين ب 59 درهم. واو هذا ما شفتش الثمن ديالو. ها هو هذا واقيلا حتى هو غادي نستافد منه، لان منطقه العينين راكم عارفين مع السهران مع القهوه مع دوك المنبهات اللي تنشربوا تيبقاو لينا شويه دوك لي ساغن واخا تنطيرو ونزلو تيبقاو. هانتوما ها الاوبتيمالز خارج فيه المنظف ولا الديماكيون. فوالا انا قربت لكم شويه 59 درهم وواقي النهار ب 99. هذا راه عندي البنات كنستعملو المهم بامال ما بيش. خارج هاد البرودوي الثاني ديال الاوبتيمالز منشط ومنظف للنيطويون. هانتوما لي بري الصراحه راهم ناقصين حتى في شهر واحد زوينين. هانتوما البنات غادي ندوز بسرعه على النوفيتش. هادي خاصها فيديو بوحدها. هاد لو ماسك هذا اللي بغيت ننصحكم به،
هاد لو ماسك رائع لانني انا كنستعملو حاليا، مازال ما كملتوش. كل مره تندير منه في لا سيمين مره واحده، الصراحه كيخلي واحد ليفي زوين في البشره. 95 درهم. هاد لي دو كريم هادو حتى هما خارجين بثمن روعه روعه روعه، 29 درهم. نورمالمون الثمن ديالهم راه ماشي هو هذا، راه تيديروا 55 درهم في الاصل. هانتوما وراهم نازلين بهذا الثمن تقريبا 50%. هادو كنصح بهم البنات اللي عندهم الضفيرات تيتهرسوا ولا ضعيفين وعيانين، عليكم بهذا سوفت كاريس. خارج هاد الكريم ديال الاستحمام ميلك اند هاني، 55 درهم. هانتوما البنات عرض افتتاحي. ميلك اند هاني راه اصلا وريتكم لي شامبوان ديالها زوينين. كاين هذا ديال المنطقه الحساسه غسول 49 درهم. خارجه اكتيفيل ب 65 درهم. هانتوما فيها بزاف ديال الانواع، اللي عجبتها شي حاجه كتاخدها. خارجين هادو ديال لي بيبي، هاد المجموعه. دونك من بين العروض الرائعه، هذا مجرب من عندي، نصيحه خذوها البنات. فن 29 درهم، رائع. كيرطب الرجيلات وكيخلي فيهم واحد اللوين غويز وزويون، سورتو ملي تغسلي الرجيلات وكتنقيهم وكدهنيهم به، الصراحه والله الا زوين. خارج هذا العرض هذا حتى هو لا كريم ديال جوز الهند. راه جوز الهند معروفه الريحه ديالها زوينه بعدا، والترطيب بطبيعه الحال راه زوين. هذا راه الا خرج هذا الشهر، هذا شهر 12، وهم عاودوه في شهر واحد تاني، والثمن دائما ماشي شي حاجه غاليه. هانتوما 35 درهم وتيبقى مده طويله. خارج هذا السكراب ديال الرجلين، ها هو. هذا تا هو راه زوين، غني بزيت الزيتون ورائع. هذا تا هو راني جربته صراحه الله والله الا زوين، سورتو ملي ديروه مع الكريم ديالو شي حاجه روعه. تغسلي الرجيلات بهذا وديري هذاك لا كريم اللي قلت لكم تيخلي الرجيلات فيهم ديك لا كولور غوز زوينه. الصراحه راه الرجيلات ما خصنا نعتنيو بهم لانهم هما اللي هازيننا، الحمد لله ونشكروه، دونك ما خصناش نفرطوا فيهم. وخرج هذاك سبراي ديال المزيل العرق والتحكم في الروائح، 55 درهم. خرج واحد العرض تا هو زوين. هاد لو جيل، هاد البندوش العائلي، جيل استحمام ديسكوفر، 85 درهم. هانتوما راه ما تعوموا حباباتي، تعوموا العائله تاعي. 750 مليلتر، راه حجم كبير. هذا راه عندي. وخارجه الصابونه ديالو 15 درهم. وخارجه هاد لاكام حتى هي فنه، هي غير اللوين ديالها تيشهي، 42 درهم. والصابونه 15. وخارج ايضا الزيت ديال اليو، هذه راه حتى هي راني مجرباها البنات، والله العظيم اللي تنستعملها حاليا زوينه، كتخلي الريحه زوينه وكتخلي واحد اللمعه في الشعر، 125 درهم. وخارجين هذوك لي بغوص ب 79 89. هانتوما ها لي بري. خارجه معنا واحد الزيت جديده، انا كانت عندي ديال لافوكا يلاه ساليتها، وهذه كتبين عليها عرض افتتاحي 45 درهم. حتى هي تستعمل للشعر والجسم. هذه باللوز، دونك اللوز تاور معروفه ريحته زوينه بحال لافوكا، حتى هي رائعه بجوجهم، زعما شي حاجات اللي زوينه وروايحهم زوينين. خارج هذا الكريم هذا، الا خديتي كريم ديال لي ديمي كاند هاني كيعطيوك المنعم ولا مزيل الخلايا الميته بالمجان. هانتوما البنات هالي بخير. من بين العروض ايضا اللي خارجه هاد الشفره ديال الحلاقه الثلاثيه، تيجيو 3 في الباكي ب 25 درهم، ديال لي فام ديجا من لا كولور راهم باينين. وهذا لو جيل ديالهم 59 درهم. خارجه هاد المجموعه ديال فرشات الاسنان فيها لي كولور مختلفين ب 19 درهم الوحده. وخارج معاهم هاد معجون الاسنان 32 درهم. من بين العروض ايضا الزوينه اللي كاينه في شهر واحد،
اللي واصله حتى ل 50% في التخفيض. هاد لو شامبون ديال الشعر الجاف 32 درهم مع لو ديميلاغ ديالو حتى هو نفس الثمن بالقمح وزيت الجوز الهند الكوكو. وكاين هاد الزيت الساخن هذا راه فيه 15 مليلتر. فاش كتسخنوه راه كتستعملوا منه غير شويه، يعني يقدر يدير لك 3 الاستعمالات. تستعمليه وتعاودي تسديه. 12 درهم وعلى حسب الشعر بيان سور، الا كان شعرك طويل ولا قصير. وهاد لي ماسك ديال بيغ سكين هانتوما البنات، وهذاك معالج البثور هذا باش كتحطيه على شي حبيبه باينه ولا شي حاجه في وقت الدوره ولا بلا الدوره. شي مرات كينوضوا لنا شي حبيبات غير هكاك تيعشقوا الوجه ديالنا ويجيو يتانستالاو فيه داير 39 درهم. ومشي تحطيه على المنطقه اللي فيها الحبيبه وتخليها وراه تبدا تحيد شويه بشويه. هاد لو ماسك اللي خرج جديد هاد الشهر ديال 12 هو عاوتاني رجع معنا هنايا شهر واحد بثمن رمزي وزوين 12 درهم. وخرج هاد منظف الوجه ديال بيغ سكين 39 هذا راه هبطوا ليه الثمن صراحه زوينين. تينقي تاع دوك لي بوين نوار وداك الوسيخات ودوك القشور اللي تيكونوا في الوجه تيتحيدوا. واخيرا ولا ما قبل الاخير كاين هاد الصابونه ديال الرجال مان 22 درهم. ولا فان ديال لو كاتالوج وصلنا ليها عندنا افضل سعر ديال السنه ديال الاسونسيال في هاد الصابونه 12 درهم. وخارج لو ماسك مع السكراب هذا راه فيه جوج د الحوايج 2 في واحد، ماسك وسكراب هانتوما، زائد هاد الفيس كريم اللي خاص بجميع انواع البشره. المهم تنتمنى يكون عجبكم الشرح ديالي اللي حاولت انني نفصل فيه المعلومات وما خبيش عليكم والو. وشكرا بزاف وفرجه ممتعه. ما تنسوش تختكم باللايك. تصبحوا على خير.